الله يرحم الوالدين. هنمدنا الا مدني كرا قالت نولي داري الا كرا ولا ولا داروا لي هن فوق مدن سوا الزنيق، فوق مدن السوكت، فوق مدن ولا كسيب نموت مدني قلين هني سنور فيل هن مدني قلين غسلي غيران هنو فانا نلوحة الانتخاب هنوري اللي ما تنغي تاكون هنوري اللي ما ينان ويلي يقليني تياو ضران انسرسنا اني السان مدران ولا ما ورين كني لا غدين غي حيانا شكون كتيني نمدن ما ديت راني دامني خفو غنيان امر الصف نتي وان غيتماتني هن كنا من سن الخير غسا. دخل يمي دخلي يدي ميكل كسبت اللي داري لن كي غار تقلت يا واد درا داري لن يرزا حريجي انا الا نضرب تبارك وتعالى حران سوب البيت انا هتنتيا غمتنتيا اللي كسبت هندخل يا وقت يمينس دو ديرت لا وين ورتاني ويحتا خزان وري الاولى هاتي راه انت من غبرة غنرا غين. تيما تزران تسوالنين تحشمين ستة دري سنة تاهلنت 4 وتاهلنت وري اللي ما نزرع من عذاب زود غيكا كني ور داري يا قما لا قما لا تروى زود غيكا كنا كوني يحفظ ربي ور داري بلا ربي تبارك وتعالى ولاد المحسنين حتى دي مور داري اللي غلطه ولا والو ارتضى بغ ربي المخزن المحسنين والنهضه ربي يعاون خديميها اسير ما غاتزداغ ور داري ما غلوطه ولا برانا غدنا انت ولا تروان ولا لك سايبينو. الدوار دواري فرحاش جماعة تيكوكا أعمال التردن. هاد الدوار هذا راه مضرور عندهم ما شفتو كلشي الناس راه الديور راه ما فين يسكنوا الناس ساكنين في الجنانات. كتشوفوا ما كاينين لا خيامي لا حتى شي حاجة، كاين غير دايرين الناس على الميكا مازال شي ميكا على الحصاير اللي دايرين فوق منهم وساكنين حتى شي واحد ما طلع عليهم في هذه البلاد. كاينين الارامل، كاينين العيالات بزاف اللي ما عندهم الرجالة، كاين كلشي محتاجين المساعدة من غير الزنزال، وزاد عليهم هذا الزنزال هذا وراه كيضرب يوميا نهار عن نهار. راه غير الصباح ضرب 5 المرات والبارح ضرب في الليل 2 المرات. هو كيطلبوا بعدا كاين القياطن فاش ينعسوا الناس تيتقادوا هادشي وكيطلبوا هذا الشيء التعاود راه هادشي ما فين نسكنوا. انتم راه صورتوا شفتوا كلشي. هنولي من صوت دويلي من نسكت السلوم نسنا اللي غلي هنوري اللي ما تنغي تاكون ولا ما ينان ما غيقصن هنبدنا لو كان تمنيد ماني غين كرا يقليني موت زراتي ما من كاديان تزرم لك سيفتنا عباد الله الا ما ميت فتالك سيفتي فتو وراو فتو ورياز جاور بن 16 هنوري غدوري من اللي كون نزرا. لقيناهم مكرفسين صراحة، لقيناهم معذبين لانه للاسف ما وصلوش مبادرات اخرين. حنايا كنا رقم 2 ولا رقم 3 على مر هاد 4 ايام، رغم انه الدوابير الاخرى وصلوهم بزاف ديال المساعدات، ولقينا ناس مساكن اللي جايين في الطريق ومحملين même que زعما حتى البارح فاش كنا كنتقداو لقينا بزاف ديال الناس كيتقداو، والعجيب انه ما وصلوهمش، يمكن لانه الطريق بعيدة، لانهم هما كتخلي الكودرون وكتدخل على piste واحد نص ساعة والطريق شوية صعيبة. لقيناهم محتاجين الماكلة، محتاجين الفراش، محتاجين les tentes، كاين البرد عندهم، ما لاقيين ما يلبسوا، ما لاقيين ما ياكلوا، لحد الساعة ما بغاوش يدخلوا لديورهم، خايفين لان الارض مازال كتهز مرة. لقينا الناس محتاجين الدواء، لانه حنايا جينا des infirmiers دخلنا عندهم وهذا، لقينا وليدات اللي مضروبين، لقينا ناس اللي مهرسين، لقينا ناس اللي معذبين شوية، كاينين الناس اللي عندهم الروماتيزم ما لقاوش الدواء، ما لقاوش شي حاجة، alors كان شوية صعيبة القضية. كيكون الثلج لانه هاد الدوار دايرين به الجبال، كله دايرين به جبل، فطبيعي انه في الوقيته ديال البرد لانه هو في نقطة منخفضة غادي يغمق عليهم الثلج وغادي يغمق عليهم البرد. فكنظن انه كنطلب من الناس اللي مازال جايين في الطريق انهم يحاولوا يوصلوا لهاد الدوار، يحاولوا يقربوا لعندهم، لانهم ساكن راه vraiment محتاجين، لانه الدوار ديال اللي قراب حنايا فاش جايين كيقولوا لنا غير طلعوا غير طلعوا غير طلعوا، حنا ما خصنا والو غير طلعوا، يعني هما وصلوا لنقطة الاكتفاء. هاد الناس هادو راه مازال في نقطة الاحتياج.